وبعدهم حكمة وتوقع نسوة وانظر إلى بعدك وحبك وعيدك ورسول يا سيدي وقام محمد الظالمين اللهم سلم عليه تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صلاتهم على محمد وجعلهم من نفس الشهود وفضلهم على ورسوله بالصلاه وقدسهم على مقاصد الإيمان السر عليه السلام وسيدنا ميكائيل المبشر بكرامة الدين المصطفى المنتقل بالقاسم سيدنا محمد بن عبد الله اللهم صل على ملائكتك الذين يسبحون ولا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يفعلون اللهم وما استحيتم شكرا والدين هذا اللهم صل على سيدنا محمد والمهدة والكمال واللسان الشكور والقلب المسجور والعلم المشهور